السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم بخير؟ صحيحة العائلة طويرات؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير والله ييسر الأمور. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. تحياتي الإخوة المتفاعلين في القناة، تحياتي لكم، الله ييسر أموركم جميعا. واحد الأخ كان طلبني على المسألة ديال الموسم اللي تنعيشو فيه دابا، ألا وهو موسم الراحة. موسم الراحة الإخوة من المواسم تاهو المهمة، يعني الطير إلا بغيتي يكون في صحة جيدة ويعطيك هذاك المبتغى اللي باغي نتايا، فخصك لابد تحترم ليه يعني 4 المراحل ديالو. هذا هو اللي كاين، وكل مرحلة يعني تتختلف على مرحلة، كل مرحلة تتختلف على مرحلة. هذا هو اللي كاين. كيفاش تعرف بأن الطيور راه تدخل في مرحلة يعني الراحة؟ ملي تتشوف الطيور ديالك صفات ما تيبقاش عندها بحال واحد الريش اللي تيبين يعني غليظ بحال القصب، عرف بانه راه الطيور ديالك صفات. واخا تبقى شي ريشه ولا جوج ولا شي حاجه بحال هكذا ما كاين حتى شي مشكل، يعني عرف الطيور ديالك راه انتهت في تغيير الريش. فلهذا ملي تسالي تغيير الريش حاول تقول الحمد لله على كل حال، لانه تغيير الريش شحال من واحد تيضيعوا ليه الطيور ديالو، ما تيعرفش كيفاش يتصرف معاهم من ناحيه النظام الغذائي، من ناحيه النظام الغذائي، من ناحيه تعزيز المناعه و النظافه وزيد وزيد. فمني تيغيروا لك الطيور ديالك اعرف بانك قفزتي واحد المرحله اللي صعيبه. المرحله ديال الراحه مرحله سهله، كي حتى واحد اللي يصعب عليك. المساله ديال مرحله الراحه خصك لابد اولا وقبل كل شيء تنقص يعني الساعه ديال الاناره. بالنسبه لي انايا ما تمشيش على الاناره ديال الخارج ديال الله سبحانه وتعالى، تندير لهم الاناره الاصطناعيه، هذا هو اللي كاين LED، لانه تنبغي نتحكم في هذا الامر هذا امتى نبدا وامتى ننتهي، يعني من تزاوج وامتى ندخلهم يعني في اي مرحله. هذا هو اللي كاين، تتحكم في الطيور، لانه اول شيء يعني عندك الاناره. سبحان الله، يعني ملي تتنقص الاناره تتنقص معها يعني الجهوزيه ديال الذكور بالاخص. هذا هو اللي كاين. ملي تبدا يطول النهار تتشوف الذكر تبدا يغرد. المساله ديال الراحه الاخوه يعني تتسمع الذكر تبدا يغرد، ولكن ما عندوش واحد التغريد بحال مرحله التجهيز او مرحله التزاوج. فلهذا تينقص، لانه ما عندوش واحد الكميه ديال التستوستيرون اللي تفرزها الذكر، يعني تتجي مع الاناره، تتجي مع هذه الامور. هذا هو اللي كاين. فلهذا الاخوه مرحله الراحه حاولوا تعطيو 9 ساعات ل 10 ساعات ماكسيموم، باش الذكور ما يجهزوش وباش الاناتي تاهما ما يجهزوش، لانه ملي تتنقص ساعه يعني تيبردوا الطيور كاملين. يعني ما كاينش شي اكل اللي خصك تعطيه لهم اللي يكون زعما راه هذا ديال هذه المرحله. عطيهم النظام الغذائي اللي غادي به، ولكن ما يكونش غني بزاف بالدهون. حاولوا تزيلوا الباطي، تعطيوها لهم مره 2 مرات في الاسبوع
كافي، يعني بيض مسلوق قودي صغيور راه كافي، لانه ما تبغيش يعني الطيور ديالك تكون سمينه بزاف، يعني مشحمه. هذا هو اللي كاين، لانه ياكلوا لك بزاف ويتشحموا لك، وملي تبغي تخرج للمرحله ديال الراحه غتلقى الطيور ديالك كاع مشحمه. هذا هو اللي كاين، وبالاخص الذكور لانه ينعسوا بزاف. هذا هو اللي كاين، ما يحرقوش يعني هذيك الدهون. فلهذا جوج المرات تعطيهم الميكس، والايام الاخرى يعني تعطيهم يعني على العام كامل الاخوه. ولكن يعني المرحله الاخرين تعطيهم يعني الباطي تتخليه لهم، وهذه خاصك تزيلو في هذه المرحله، خاصك تزيلو من الاحسن. هذه المرحله الاخوه حاولوا تعطيو خل التفاح، حاولوا تعطيو خل التفاح، حاول تنظف الطيور ديالك في هذه المرحله. ماشي تنقول ديتوكس، ولكن يعني تقويه المناعه، تعزيز المناعه مع النظافه. النظافه ما نهضروش عليها، هذا هو اللي كاين. حاول تحط الذكور بوحدها والاناث بوحدها. كاين اللي بالنسبه لي انايا ما عندي حتى شي مشكل، تنخلي الذكر مع الانثى تيبدلوا تغيير الريش. كاين بعض الناس اللي تيحطوا الذكور بوحدهم والاناث بوحدهم. انا بعض الطيور تنديرها وبعض الطيور ما تنديرهاش. هذا هو اللي كان الاخوه، تنخليهم هو الانثى ديالو. ولكن الكناري تنخلي الاناث بوحدهم والذكور بوحدهم. هذا العام الحمد لله يعني زلت كاع الذكور. كانوا عندي واحد جوج ذكور بداو تيغردوا ليا هاد الايام، فالحمد لله مشيت ديتهم اليوم، حيدتهم عليا. واحد الامريكيه كانت خداتهم من عندي، ديتهم ليها المكان ديال الشغل ديالها. الحمد لله ماشي بعيد بزاف من هنايا. هذا هو اللي كاين. يعني مرحله الراحه الاخوه لا بد من الاحسن خليها 9 ساعات. 9 ساعات، يا تنقص في الصباح ولا تنقص في المساء على حسب، ولا تنقص يعني 2 ساعات في الصباح و2 ساعات في المساء، تتوصلها ل 9 ساعات، 9 حتى ل 10 ساعات. بالنسبه انا عاطي الطيور ديالي عاطيهم 9 ساعات. هذا هو اللي كاين، لانه عندي شي طيور ديال الافارقه يعني تكون عندك 10 ساعات 11 ساعه تيبدا يغرد ما يسكتش، حاجه طبيعيه. اللي نخاف من يعني يجهز لي الاناتي، وانا ما بغيتش الاناتي يجهزوا لي. هذا هو اللي كاين. بالنسبه خل التفاح ما تنساوش الاخوه، هذا هو اللي كاين. خل التفاح تعزيز المناعه، يعني البروبيوتيك مره في الاسبوع مزيان. الخرقوم البلدي تنصح بها الاخوه في هذه الايام هذه. هذا هو اللي كاين مع النظافه وهذه الامور هذه. وان شاء الله الطيور يعني المده الزمنيه اللي تتراوح ديال الراحه من شهرين حتى لشهرين ونصف، من شهرين حتى لشهرين ونصف. هذا هو اللي كاين. خاصك لابد تريح الطيور ديالك واحد الراحه اللي يرتاحوا فيها مزيان. هذا هو اللي كاين، لانه الطير في تغيير الريش راه تيغير كاع المسامات اللي في الجسد ديالو. سبحان الله، حنا راه تنشوفوا الريش بوحدو، ولكن كيفاش يخرج هذاك الريش؟ سبحان الله، كيفاش يخرج هذاك الريش؟ تينبت بحال شي نبات من الداخل وتبدا يخرج. يعني تا هو راه سبحان الله، يعني هذوك التقابي يعني سبحان الله غادي تبدا تخرج. هذا هو اللي كاين. بالنسبه للفيتامين الاخوه مزيان تعطيه يا بروبيوتيك مره في الاسبوع، و يعني فيتامين امينو اسيد تا هو مزيان الاخوه. يعني تلقاو شي يعني شي يقولوا ليه شي فيتامين اللي فيه الامينو اسيد اللي يكون مزيان الطيور ديالك ان شاء الله. هانتوما تتسمعوا يعني السيسكن يعني سبحان الله العظيم يعني تيغرد ليا سنه تغير الريش يغرد. فلهذا يعني هذا تقدر تخاف منه، يجهز لك الاناتي ديال الكنار ولا يجهز لك الاناتي ديال السيسكن. هذا هو اللي كاين، ولا الطيور الاخرى. لهذا
يعني لابد تنقص. يلا حليت عليهم الشرجم دابا باش يدخل لهم يعني الاشعه ديال الشمس ان شاء الله. هذا هو اللي كاين. مساله اخرى زلتها ديال الاخوه ديال التهويه، ها هي زلتها. نصيحه الاخوه يعني باش ما يتصابوش لكم الطيور يعني بضربه برد، حاول تسد النوافذ بالليل. تخاف اولا تتكون شنيوله، هذه وحده، وثانيا تيكون هذاك البرد الخفيف ديال ملي تيتبدل الجو. دابا تنعرفوا بالنهار تيكون الجو دافئ وبالليل تيبرد، فهذاك تيأثر على الطيور. فلهذا نحاولوا نسدوا عليهم باش نخليو المكان دافئ، ما يكونش واحد الريح تيمشي وتيجي. بالليل يقدر يضربهم ضربه برد وتبقى خدام على الطيور ديالك بالانتيبيوتيك و. فلهذا تنعزوا المناعه. تنصح الاخوه يعني مره في الاسبوع ديال الزنجبيل، مره في الاسبوع ديال الحامض والثوم والعسل، مره في الاسبوع ديال الخرقوم البلدي مع فيتامين مع خل التفاح. تمشي مع هذه الطريقه ان شاء الله راه ما شاء الله، ولكن حاول ديرهم متفرقين ان شاء الله. هذا هو اللي كاين. المساله ديال الثوم كلشي عارفها، يعني خصك لابد 5 ساعات تبدل المياه، 5 ساعات تبدل المياه. الاجواء مني تتبرد يعني واخا طولها شويه ما كاين حتى شي مشكل، ولكن الافضل اللي عنده الوقت يبدلها في نفس النهار 5 ساعات، او يتسنى حتى يجي من العمل ديالو على حسب العمل ديالو. هذا هو اللي كاين، ويبدلها ان شاء الله. هذا هو اللي كاين. بالنسبه لبعض الاصدقاء اللي سولوني على الهجين ديال الحسون او المغني الافريقي، يعني كاين شي حبات ان شاء الله. هذا هو اللي كاين. عما قريب باغي نعرف يعني واحد باغي نتاكد منه ذكر ام انثى، واحد راه متاكد منه بانه ذكر. شي حاجه تباعت وشي حاجه باقي ان شاء الله. فلهذا يعني راه الحمد لله هاد السنه نقص الطيور، فالخضري باقي انا عندي شي حبات ان شاء الله. عندي الاناتي اكثر من الذكور كما تتشوفوا. غنوريكم الذكور ان شاء الله. هذه الذكور راه فرقتها. هذا واحد ذكر، راه واحد لهيه هادو 3 ذكور ما شاء الله اللهم بارك، راه بداو تيغردوا. وهنايا عندي الاناتي، هنا عندي الاناتي فرقتهم. هذا هو اللي كاين ديال هاد السنه ولله الحمد، يعني زايدين في القفص ان شاء الله. يعني بالنسبه للخضر يا الاخوه كما ذكرت لكم، يعني نقدر ندير زويجه وحده ذكر مع انثى هذا العام. يعني يعني نقدر ندير الابن لانه الذكر بعته، نقدر ندير الابن مع الام ديالو لانه الابن يكون حامل الطفره ديال الام ديالو ويكون حامل الطفره ديال الاب ديالو. فلهذا هاد السنه ان شاء الله حندير ونشوف ان شاء الله حيخرج ليا اش يخرج. بالنسبه للذكور الاخرين غنستعملهم في الهاجين ان شاء الله، يا نوضعهم مع الكنار ولا نوضعهم مع نوع اخر. وكذلك الاناتي تاهما كذلك. يعني السنه الجايه ان شاء الله الا طال العمر فنحاول ندير الهاجين اكثر، ما تشوفوش الاشياء الاخرى ان شاء الله غير الهاجين. هذا هو اللي كاين. نسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقنا لما يحب ويرضاه. كاين اي شي سؤال الاخوه تفضلوا، مرحبا والف مرحبا. هذا هو اللي كاين. بغيتي تشارك هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك، مرحبا والف مرحبا، باش نزيدوا بهذه القناه للامام ان شاء الله. اللي باغي لنا الخير يدير هذا الامر هذا، اللي تيشوف بانه هذا الامر ما عاجبوش فالله يسهل عليه. هذا هو اللي كاين، والله ييسر الامور للجميع. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفر واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.